صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. لله تكبير. لله تكبير. لله تكبير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جدا. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. جميل جميل. أحسن. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. الله ما شاء الله. والله على كل شيء قدير.
الله ما شاء الله جميل جميل أحسن ما أجمل تلاوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء لله تكبير لله تكبير. ما شاء الله ما شاء الله جميل جدا. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله حبيبي ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله جميل أحسن. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله. الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله أكبر لله تكبير. ناري جيش الحبيب باكستان نرايا التكبير. ما شاء الله ما شاء الله جميل. واختلاف الليل والنهار لآيات
الله ما شاء الله ما شاء الله جميل جدا. لآيات لأولي الألباب الله اللهم بارك في صوتك. الذين يذكرون الله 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 أكبر. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. لله تكبير لله تكبير ما شاء الله. نحن نعتاد اليوم بتلاوة رائعة ما شاء الله. الذين يذكرون الله الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله الله الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا بالله تكبير بالله تكبير نراء التكبير ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا
ما شاء الله ما شاء الله. جميل أحسن. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. الله ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ما شاء الله. للإيمان أنا آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. لله التكبير. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين
المصلين ما شاء الله. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. لله تكبير. لله تكبير. لله تكبير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله، جميل. بارك الله في حياتك يا عزيز. أرأيت الذي يكذب بالدين الله. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين الله. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الله. ما شاء الله. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ما شاء الله. صدق الله العظيم. شكرا جزيلا. شكرا. مرحبا مرحبا.